السلام عليكم واهلا بيكم في حلقة جديدة. اقتربت البداية، ضربة البداية اقتربت في الموسم الرياضي الجديد. الدوريات الخمسة الكبرى خلاص هتبتدي، قربت خلاص هتبتدي الاسبوع اللي جاي يوم 15. الدوري الانجليزي هيبتدي، والدوري الاسباني هيبتدي يوم 17، والدوري الفرنسي يوم 15 برضو، والدوري الالماني 23/8، والدوري الايطالي 23. واما الدوري المصري بقى خارج بعيدا عن الحاجات اللي بره، الدوري المصري هيبتدي خلاص، هيبتدي يوم الجمعة 8/8. بدأ قبل الدوريات كلها يعني، ومشارك في 21 فريق بنظام غريب جدا بعد قرار لغاء الهبوط. يعني مش عارف هيلعبوا ازاي 21 فريق، هينظموها ازاي، والدنيا هتمشي ازاي، واحنا بادئين بدري، وهل الموسم هينتهي بدري ولا هيتأخر زي كل سنة. فمش عارفين. هنشوفوا موسم في الايجيبشن ليج، دوري الايجيبشن ضحك. طبعا الدوري المصري اكبر نادي فيه عمل ميركاتو قوي جدا وصرف كتير. النادي الاهلي طبعا صرف مليارات صفقات، طبعا استعد لكاس العالم للانديه ولعب كاس العالم للانديه، وطبعا الفرقه ديت مكمله معاه. وانا شايف من وجهه نظري الفرقه بتاعته يعني تكسب الدوري مستريح. يعني ده لازم، يعني انت صارف كل ده لازم تكسب الدوري مستريح. مفيش منافس من وجهه نظري الاهلي باللعيبه اللي معاه، سواء في مصر او في القاره الافريقيه عموما. دوري ابطال افريقيا برضه لازم يبقى في جيبك، يعني انت لو ما تفرطش فيه باللعيبه دي انت تكسبه وانت مستريح. تكسب بره وتكسب جوه وتكسب في اي حته. الفرقه ديت لازم تكسب كل البطولات المحليه. فمن وجهه نظري هي الاهلي طبعا عامل اقوى ميركاتو، وبعديه بيراميدز يعني شويه ما عملتش صفقات كتيره، والزمالك عمل صفقات بس صفقات لعيبه اغلبها مش معروفه، ما حدش بتقدرش تقول دي كويسه ولا لا، لسه هتشوفها في الموسم هتعمل ايه. بس والاهلي الميركاتو بتاعه كان قوي جدا، وباقي الانديه على قدها طبعا ما صرفتش كتير. فيعني انا شايف من وجهة نظري المنافسة هتبقى الاهلي المركز الاول، بيراميدز المركز التاني. الزمالك هيحاول ينافس بيراميدز، بس انا شايفه الدوري المصري هيبقى للاهلي. يعني ايه، بحطه لك مثلا بسهولة كمان يعني. اللعيبة دي على الورق طبعا، على الورق، بس اللعيبة برضو لازم تكسب. الفرقة دي لازم تكسب، لو ما عملتش، لو ما كسبتش يعني الإدارة تعمل بقى إيه، مجزرة في النادي. فدي من وجهة نظري الدوري المصري. وطبعا الدوريات الخمسة الكبرى بقى، الدوري الإنجليزي كان في صفقات ميركاتو صيفي قوي جدا، ليفربول والأندية وأرسنال ومانشستر سيتي وتشيلسي. مانشستر يونايتد كانت صفقاته قليلة بس بيحاول يخلص كام صفقة قبل ما يقفل باب القيد. وطبعا الدوري الأسباني برشلونة جابت اللعيبة اللي محتاجاها، والريال عمل صفقات بس برضو مش صفقات كتيرة. والدوري الألماني برضو بايرن ميونخ عمل تدعيمات كويسة للفريق بتاعه، وباريس سان جيرمان عملت بعض التدعيمات البسيطة. فدي كانت الدوريات الخمسة الكبرى، ومستعدين لضربة البداية زي ما قلت. خلاص هم هيبتدوا يوم 15/8، الدوري الإنجليزي والدوري الفرنساوي والأسباني بعديه بيومين، وآخر الشهر هيبتدي الألماني والإيطالي. فدي كانت دوريات قوية جدا، فمستنين موسم قوي جدا، موسم مولع إن شاء الله. طبعا برشلونة في مشكلة عندها في قيد راشفورد بسبب طبعا اللعب المالي النظيف وسقف الرواتب والحاجات ديت والعقود. فبرشلونة بتحاول عشان تخلص الحوار ده قبل نهاية باب القيد. طبعا المشكلة دي حصلت السنة اللي فاتت مع داني اولمو، بس برشلونة لحقتها وخلصت الحوار. برشلونة بتسرع الوقت عشان تأيد راشفورد في القايمة نهائية لبرشلونة. طبعا جايزة البالون دور هيعلنوا عن قائمة اللاعبين المرشحين للفوز بلقب الكرة الذهبية يوم 7/8. خلاص يعني أيام بسيطة ويعلنوا عنها. فدي هنشوف بقى القايمة وهنتكلموا عليها بالتفصيل ساعة ما يعلنوا عنها. وطبعا هيعلنوا عن الفائز في شهر 9، شهر سبتمبر، 22 سبتمبر تقريبا. الحفلة بتقام في فرنسا، فرنسا فوتبول وكده. فدي كانت كل حاجة عن الكورة والموسم الجديد اللي خلاص. الدوري المصري هيبتدي يوم الجمعة، والدوريات هتبتدي الأسبوع اللي بعده. فمستنين موسم قوي بالميركاتو اللي كان مشتعل في الدوريات الخمسة الكبرى، ونشوف موسم كويس بإذن الله. لو عجبتك الحلقة متنساش اللايك والشير والسبسكرايب، فعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. تابعني على السوشيال ميديا، لينكات في الديسكريبشن، واشوفكم في حلقة جديدة. سلام.